السلام عليكم، أنا فاطمة سيد، ويب ديفلوبر، ودي سعي لتقديم خدمات تطوير مواقع وتطبيقات الويب والمتاجر الإلكترونية وكمان خدمات التسويق الإلكتروني. احنا النهاردة هناخد الأدوات اللي بتساعدنا كيو اكس ديزاينر نتعمق أكتر في تفاصيل المنتج اللي بنقدمه وهو التطبيق، بحيث نجعله مريح في الاستخدام ويحقق التوقعات اللي بيستناها العميل منه. والأدوات اللي معانا النهاردة هي الواير فريم والبروتوتايب. والنهاردة هنستعمل الديجيتال تول اللي هي فيجما لرسم وتنفيذ الواير فريم والبروتوتايب. هنبدأ بفتح اكاونت عادي على فيجما بالطريقة التقليدية اللي بنفتح بيها اكاونت على اي منصة. فاكرين الواير فريم اللي عملناه بالايد وادينا منه سيمبلز كتيرة للبليس هولدر او للعميل بتاعنا عشان يختار ما بينهم؟ اول ما العميل بيوافق على الواير فريم اللي مرسوم بالايد واللي اسمه لو فيديليتي واير فريم، اليو اكس ديزاينر بيقعد بقى على فيجما وبيقوم بعمل الثلاث خطوات التاليه. اول حاجه انه بيحول اللو فيديليتي واير فريم ده لحاجه اسمها هاي فيديليتي واير فريم، نفس التصميم بينقله بس بدون ديزاينز ولا الوان ولا كونتنت ولا اي حاجه على فيجما. تاني خطوه بيعملها حاجة اسمها لو فيديليتي بروتوتايب، وهي عبارة عن ان الواير فريمز الكتيرة اللي بيقوم بإنشائها لكل صفحة بيقوم بربطها ببعض، يعني بيقول ان الزرار ده هيودي للصفحة دي، الصورة دي هتودي للصفحة دي. الخطوة الثالثة والأخيرة إنه بياخد البروتوتايب أو اللو فيديليتي والبروتوتايب دي يبدأ يضيف لها الألوان والصور والآيكونز واللي بيقوم بوضعها فريق التصميم من عناصر زي لون البراند، اللوجو بتاع البراند، الفونت فاميلي اللي بيستخدمها البراند، الايميجز والجرافيك ديزاينز اللي هتتحط في الويب سايت، وكمان الكونتنت اللي بيحطه الماركتنج تيم علشان يكون الكونتنت اللي جوه الويب سايت جذاب ومهني. اخترنا الواير فريم اللي عملناه بايدينا، هنبدأ بقى نحوله لديجيتال واير فريم. الايقونة بتاعت الهاشتاج دي هي اللي فيها الفريم اللي احنا هنختار منه الفريم المناسب. لما بندوس عليها بيظهر لنا على الرايت سايد كده كل الفريمات اللي موجودة في السوق. يعني ايه الفريم؟ يعني حجم الشاشة اللي بيستعملها المستهلكين. الشاشة دي هي الموبايل، هي التابلت، هي الديسكتوب. المهندسين والمبرمجين حطوا لنا 5 مقاسات لتصميم اي تطبيق او موقع الكتروني. اول مقاس هو الاكسترا سمول اللي بيبدأ من تحت خالص لحد ما بيوصل ل 576 بكسل، ده الاكسترا سمول. تاني مقاس هو السمول اللي بيبدأ من 576 بكسل فيما فوق، يعني من 576 للمقاس اللي وراه اللي هو الميديم لحد 768 بكسل زي ما انتم شايفين كده. والمقاس الميديم بيبدأ من 768 بكسل يفضل يطلع لحد ما يوصل للمقاس اللي وراه اللي هو اللارج اللي هي 992 بكسل. والمقاس اللارج بيبدأ من 992 بكسل ويوصل لحد المقاس اللي وراه اللي هو الاكسترا لارج اللي هو 1200 بكسل. والاكسترا لارج هو 1200 بكسل لحد بقى فيما فوق، تمام، اللي هو بقى ايه الشاشات العرض الكبيرة. فانا لما باجي اعمل ابليكيشن او ويب سايت بعمل 5 تصميمات ل5 مقاسات. انا بتكلم على الويدز. ممكن نعمل بدل 5 تصميمات 3 تصميمات بس ل3 مقاسات، الاكسترا سمول للموبايل والميديم للتابلت واللارج للديسكتوب. هنفتح الرايت بانل بتاعه الفريمز، هنلاقي فريمز كتير قدامنا، والحقيقة كل الفريمات دي هي خاصة بالاكسترا سمول لان الموبايل يعتبر المقاس بتاع الاكسترا سمول، يعني اقل من 576 زي ما اتكلمنا. هنختار اي واحد فيهم، ولكن انا بحبذ دايما اني اختار الايفون 14 to 15 برو. تفاصيل الفريم ده هتلاقيها لسه في الرايت سايد، فهتلاقي هنا الدايمنشن بتاع الفريم هي 393، ده الويدث بتاعه خلاص، والهاي بتاعه طبعا 852. الهاي هنا هنعمل له اكستنشن، هنكبره جامد قوي عشان 90% من الحالات الهوم بيج بيبقى طولها كبير والعميل بيفضل سكرول داون وسكرول اب فيها لان بتبقى شاملة بريف عن جميع الصفحات التانية. بندي مثلا هنا 2000 بكسل كطول، ممكن نطول اكتر من كده طول ما احنا بنصمم،
نقدر نطول او نصغر، بس احنا بنحط كده ايه تقدير جزافي ان ده هيكون طوله 2000 عشان يديني مساحة في التصميم. اقدر بعد كده كاستمايز، بعد ما اخلص الكومبوننتس دي كلها اقدر اصغر الهاي شوية. وبعدين نيجي بقى للجزء المهم دلوقتي. الويب ديفلوبمنت هي الخطوة اللي ورا اليو اكس ديزاين، فانا كاركتكتشرز لازم اعمل حساب الخطوه اللي بعديه، لان انا اصلا بصمم عشان الخطوه اللي ورايا. طيب الويب ديفلوبمنت بيتقسم الويتس بتاع الديفايس ازاي؟ هي حاجه اسمها جريد سيستم. الجريد قايم على فكره تقسيم الويتس ل 12 عمود متساوي. عايزين نطبق الجريد سيستم اللي بيستخدمه الويب ديفلوبر دي عندي هنا في اليو اكس ديزاين عشان يبقى في كونسيستنس في العمل، يبقى التصميم شبه التطبيق بالظبط ومبقاش فيه اي كونفليكشن. بنعمل ايه؟ بنيجي نعمل هايلايت على الفريم وبندوس تحت على اللاي اوت جريد، بندوس على البلاس هنا وندوس على الهاشتاج دي او علامة الجدول دي ونختار من كلمة جريد هنا الكولوم. يعني انا عايز الكولوم، طبعا انا لازم الغي الاول اللي هي الجريد ده واخليني هنا هخليه 12 عمود خلاص. وال 12 عمود هنا رفيعين قوي، والحته اللي ما بينهم البيضه دي او العواميد اللي ما بينهم البيضه دي هي الجيترز. الجيترز دي هي السبيسز اللي بين الكولومز، المساحات اللي ما بين العواميد. هنا الجريد سيستم بيقول ان الجيتر ويتس هيكون 30 بكسل في جميع المقاسات، والمارجن في الاكسترا سمول اللي احنا بنصممه دلوقتي هيكون المارجن 0. فهنرجع للتصميم وهندي المارجن 0 وهنخلي الجيتر هنا 30 بكسل، ولكن العواميد بقى شكلها رفيع جدا وده ممكن يعوقني في التصميم، لذلك مفيش مشكلة لو قللنا الجيتر شوية وخليناه 20 او 15. احنا هنخليه 15. ندخل على الروز، هندي كمان هندوس كده على علامة البلاس وندي كمان جريد للايه بقى للروز. هندي الروز هنا ممكن 1000، احنا قلنا عايزين مساحة كبيرة، روز كتيرة قوي. هنخليها هنا تبدأ من توب عشان تبان، هي ما بانتش فلازم اعملها على التوب. وبعدين الهاي هنا هخليها 8 تمام، يعني الارتفاع بتاع الرو هو 8 بكسل. الجيتر هنا هنخليها 8 بكسل برضو. طيب يعني ايه الجيتر؟ يعني المساحات اللي ما بين الروز هنصغرها شوية. تمام. عندي سؤال، هو ال8 بكسل اللي انت حطاها للهاي والجيتر اللي بتوين الروز انت جبتيهم منين؟ هو في الغالب الجريد سيستم ما بيهتمش بتقسيم الروز ولا الهاي، ما بيحددش هاي معينه للروز وبرضه ما بيحددش اعداد معينه للروز. انا جبت الكلام ده منين؟ جبته من حاجه اسمها 8 بوينت جريد. 8 بوينت جريد ده حطوا متخصصين في التصميم كتفصيله زياده عشان يديك الدقه في التصميم. فبيقول لك ايه في ال8 جريد بوينت ده، هتلاقي الريسورس ده موجود في الديسكريبشن بوكس برضو. بيقول لي اعمل الرو الهاي بتاعها 8 والجيتر ما بتوين ذم 8 برضو. انا بقى لخصت لك كل اللي انا شرحته ده في الجايد اللي انت شايفه قدامك ده، وشرحت لك فيه الجريد سيستم اللي بيقسم الويدز بتاع الفيو بورت ل 12 عمود بالمقاسات اللي انت شايفه قدامك دي، وكمان شرحت لك ال8 بوينت جريد اللي مديها لك فيجما عشان تقسم بيها الهاي بتاع الفيو بورت للثلاث مقاسات، للسمول وللميديوم ولللارج بتاعه الديفايسز. تقدر تاخدها سكرين شوت دلوقتي او تقدر تلاقيها على في اللينك اللي موجود في الديسكريبشن بوكس. انا كده زي ما انتم شايفين عملت ريسبونسيف جريد سيستم. شوفوا لما بعمل ريسايزنج للفيو بورت العواميد الويدث بتاعها بيتغير ولكن الجيتر برضو ثابت، وهو ده المطلوب في الحقيقه. احنا اتفقنا اننا هنعمل 3 تصميمات ل3 مقاسات، مقاس الموبايل والتابلت والديسكتوب. فاجي عند الفريم بتاع الموبايل كده واعمل هايلايت عليه وبعدين هدوس كوبي وبيست علشان ياخد نفس الجريد، وهقوم باختيار مقاس التابلت من خانة الفريمز واللي هي لازم تكون اكبر من 768 بكسل، او انا هديله مقاس بايدي 800 بكسل اللي هو تاني بريك بوينت انا محتاجاه. وهقوم ببعض التعديلات اللي بوت ستراب قايل لي عليها من اول الميديم سايز.
واول تعديل هو انه بيقول ان الكونتينر بتاعك هياخد مقاس 720 بكسل مش مقاس الفريم كله، خصوصا في الميديم سايز. امال هيكون كام؟ هيبقى 720 بكسل ايا كان القيمة اللي انت مديها للويتس بتاع الميديم سايز. ده معناه ايه؟ ده معناه ان في مقاس اللي انا مدياه للميديم سايز اللي هو 800 بكسل، في جوه 800 بكسل دول مارجن للليفت والرايت. هجيب منين المارجن للليفت والرايت ده؟ هعمل ايه؟ هطرح الويتس بتاع الفريم اللي هو 800 ناقص 720 بكسل اللي هي القيمة الثابتة بتاعت الكونتينر على الاتنين، هيديني مقاس المارجن الليفت والرايت واللي هو 40. التعديل التاني هي اني ارجع الجيتر ل 30 بكسل العادي بتاعه. اكرر نفس الموضوع مع اللارج سكرين، هعمل كوبي وبيست وهغير هنا الويتس بتاع اللارج سكرين هيكون 1440 بكسل، فبالتالي بوت ستراب مديني ان 1140 بكسل هو الويتس بتاع الكونتينر. فده هيساعدني ان اعمل المارجن عن طريق نفس المعادلة، وهي اني اطرح 1440 اللي هو الفريم ويتس من الكونتينر ويتس اللي هو 1140 على الاتنين، هيديني ان المارجن الليفت والرايت هيساوي 150 بكسل. ويب ديفلوبرز ما بيدوش مقاسات ثابته للديفات بتاعتهم، فاحنا كويب ديفلوبرز بنقول ان الديف ده هياخد 2 columns ده اتساعه، او 3 columns او 4 columns او 5 columns وهكذا. ما بنقولش ان الديف ده 300 بكسل ولا ده 400 بكسل، لا احنا بنمشيها بالكولوم. وكذلك انت كمصمم وانت بتصمم الويتس هتخلي الويتس زي ما انت شايف كده الديف ياخد 2 columns 3 columns، ما تروحش عند التابة بتاعة الويتس وتدي رقم ثابت الا في اضيق الحدود. هرفع شوية ايكونز كده هعمل بيها هيدر افتراضي كده علشان عايزة اشرح لك تاني اهم حاجة هتساعدك تعمل responsive design. انا دلوقتي عندي شيبس ملهاش صاحب، انا عايزة اخلي الريكتانجل الرمادي ده هو الاب بتاع المنيو واللوجو، بحيث ان مكانهم وموقعهم يبقى تابع للريكتانجل الرمادي، مش يبقى موقعهم كده سايح ومش معروف له هو تبع مين. هنعمل ايه؟ هنعمل select all ليهم كلهم للتلاتة شيبس دول، وندوس كليك يمين وندوس على frame selections كده. فيجما حول الريكتانجل الرمادي الاب للوجو وللمنيو. هبدأ بعد كده اعمل دوبليكيتد للمنيو دي عشان عايزة اشرح لك حاجة مهمة قوي. دوبليكيتد للهيدر دي. دلوقتي هدوس على كليك يمين وهدوس على حاجة اسمها اد اوتو لاي اوت عشان تعرف نتعرف على بروبرتي جديدة بتدي نفس الافكشن اللي موجود في الويب ديفلوبمنت اللي اسمه فليكس بوكس. بتديني امكانية في التحكم في الشيبس اللي موجودة جوه البيرنت دي. فالالاينمنت تديني قدرة على وضع الشيبس في الاماكن اللي انا محتاجها، وكمان بتديني قدرة على اني احط horizontal padding على اليمين وعلى الشمال. شايف الشيبس كده عمالة تتحرك معايا ازاي كل ما بزود او انقص البادنج. وعندي كمان في الفيرتيكال اللي هو اللي من فوق ومن تحت، البادنج اللي من فوق ومن تحت. تمام. وكمان بتديني فرصة اني اعمل بادنج بتوين الشيبس. انا بسيبها اوتو علشان خاطر لما يحصل ريسايزنج الشيبس تقرب من بعض، فانا ممكن اغير برضو الرقم لو عايزه اخلي البيدنج ثابت، بس انا بحبها تبقى اوتو بحيث ان لما يحصل ريسايزنج للفريم يقربوا الاتنين من بعض او يبعدوا عن بعض ويستغلوا المساحه البينيه ما بينهم. بص لما بنيجي هنا نعمل ريسايزنج للفريم لسه بيحصل كروبنج للشيبس. طب حلها ايه؟ هنتعرف على بروبرتي جديده اسمها الكونسترينز. دي بتشبه نفس الافكشن بتاع المارجن في الويب ديفلوبمنت، ودي بتثبت التوب والبوتون والرايت يعني الايدجز الحروف بتاعه اي كونتينر في الفريم الاصلي. هنختار هنا الهوريزونتال كونسترين، يعني هنثبت الليفت والرايت بتاع الكونتينر الرمادي في الفريم. هسيب الهيدر اللي تحت ده من غير كونسترين عشان تعرف الفرق.
كده لما بنيجي نعمل ريسايزنج شايف كمان الجاب اللي بين اللوجو والمنيو عمال يصغر ويكبر ازاي؟ ليه؟ لان انا اديته في الاوتو لاي اوت اوتو البادنج. فانا ده كده عملت كومباينيشن بين الكونسترين والاوتو لاي اوت عشان اعمل ريسبونسيف ديزاين. انت في ربع ساعة تقريبا اتعلمت تعمل ريسبونسيف ديزاين بمساعدة الجريد سيستم والاوتو لاي اوت والكونسترين. الحلقة القادمة هنبدأ في تصميم اللو فيديليتي بروتوتايب، وهنتعرف على بروبرتيز جديدة في فيجما وفي التصميم عموما. تابعونا الحلقة القادمة. السلام عليكم.